معي، ايدك معي. اليوم انت المعلم. شو حكيم بتحسن ادائك. يلا بسرعة، حموت ألف موتة حتى وصلت لهون. يلا يلا سريع عليك معلم. العمى شو انك لئيم؟ هذا ميت. شو الحكي؟ يا عم والله لما جبته كان عايش. ما عرفت توصله عايش لأنه تصببوا عليه على رواق. حصل خير، بتعوضيها المرة الجاية، وعد. بس هلا خلينا نهم عليه قبل ما يصيروا أعضاءه بلا قيمة. مشي نوال معناها مثل العادة. ما حذرتي أبداً. هالمرة أنا اللي جايبه ومخاطر فيه، وأساساً طلع ميت. يعني أنت شغلتك تتخلصي من اللي رح يبقى منه وبس. المعنى؟ المعنى هن 100,000، ما في غيرهم. 300. روي روي روي، نقسم البيدر بالنص. 200. ماشي. رح جيب العدة من السيارة. يلا عم نستناك معلم. يلا. دكتور معلم ومدلل عيني مدلل. مامون الشيخ. حاضر. تعال لهون. حرك انت وياه بسرعة. ايه خلص، اعطيكم العافية، اتركوه اتركوه. عود عم عود عود. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله. شكرا. انت مين؟ أنا صاحبه لأبوك. أنا جاي خلصك من هون. بتعرفه لأبي؟ هو بعتني لهون مشانك. كيفه منيح؟ شوف أبوك كثير منيح وبخير الحمد لله، مسلم عليك كثير وناطرك على النهار. وأنت مشان تطلع من هون بسرعة، أنا جاي حافظك كم كلمة بتحفظهم مثل ما حافظ اسمك، بتعرف اسمك، مثل ما حافظ اسمك بدك تحفظهم. تمام؟ تمام. جاهز؟ جاهز. تفضلي خالي، هي الصالون. تفضل، هي البرندة، شوفي شو الشرحة، ليكي بتطلع على كل الشام. ظريف ما؟ ايه ما شاء الله. بعدين هلا مدوكر. تفضلي شوفي الحمام، صغير هو شوي بس ظابط. شو بدنا؟ شكلي طالع من هون. خير ان شاء الله يا رب. هلا ال orange بروقك وبيعمل لك relax. خدي يا حبيبتي. لك الله يلعن ابو اللي بيزعلك ميوش. امسكي. شو هاد، بدك تسمعيني music؟ ليه أنا كتير متضايقة ومخنوقة ولازم فش قلبي. ايه وأنا جاهزة اسمعك، احكي حبيبتي فشي خلقك. المصيبة إنه الحكي اللي بدي أحكيه ما بيصير حدا يعرفه، لهيك حطي السماعات ليا، بدي أحكي وفش قلبي. إذا هذا الشي بيريحك فأكيد بحطهم. علي صوت الموسيقى. أنا مو مثل ما فكرتيني ومو مثل ما الناس بتعرفني. مايا الحقيقية هي بنت الضيعة اللي نهش الفقر والذل هي وأهلها. هي اللي تركت الضيعة وإجت على الشام، الشام اللي ما بتعرف فيها حدا. شافت شي جديد وغريب عليها كتير. كان بدي أعيش وأنبسط، بس البسط بده مصاري. أنا ما حدا جبرني بيع حالي، أنا قررت، أنا قررت بيع جسمي مشان جيب مصاري. بدي أنبسط وأعيش وأصرف على أهلي. درست واشتغلت مضيف الطيران، لفيت الدنيا كلها وشفت الناس كيف عايشة. انتي وأهلي ما بتعرفوا إني تقلعت من شركة الطيران بسبب شغلي الثاني، بس أنا ماني ندمانة ومو فارق معي شي، لأني بعرف لو ما سويت هيك كنت رح ضل عايشة بالفقر والذل والتعتير. صدقيني يلي بحسوا الجوعان أصعب ب1000 مرة من يلي بحسه أنا وقت بيخلص الزبون غرضه معي. صدقيني اللي صار اليوم حسسني بالقهر. ما بعرف ليش فجأة تذكرت أيام الضيعة والجوع والذل. حط كل شي قدامي صار لي سنين عم بهرب منه، نكش كل شي بشع بحياتي، نكشوا دفعة وحدة. حبيبتي شبك؟ مايا ليش عم تبكي؟ روقي يا عمري روقي. بعد عني، ما بدي حدا يشفق علي.